السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنلعب لعبة المرج الأزرق، بس ثانية هنقعد نسأله عن شخصيات كتير، عن ناس كتير يعني يوتيوبر بقى كده. بص احنا يا لهوي انا وقف. يبقى
ورجعنا لكم تاني لما الإعلان جالي. العب من جديد. بصوا، هو انا عشان زهقت فممكن نعمل جزء تاني لو انتوا عايزين، فعشان زهقت وربنا فسلام، نقفل على كده. انا وقفت بدل ما اقفل.